الصبح يرسم بالعيون كلاما، ويقول يا محبوب طبت سلاما. الصبح يرسم بالعيون كلاما، ويقول يا محبوب طبت سلاما. والحرف مزهو بأجمل صحبة، من عطرهم أستجمع الإلهام. يا شام قولي أن طفلك باشق، فرد الجناح على السطور خياما، وطوى الفيافي مثل سيل عارم، جعل القصائد سجدا وقياما، وهوى على الأوزان ينثر نبضه. أفلا رأيت الشعر بات غراما؟ حرفان من أثر الرسول تعانقا، والحب في أشواقهم قد هاما، والقلب في المحراب يغزل قصة، وعلى الخدود تقيد الإحرام. ومن الجفون سقى حدود غوايتي، وهوى الفؤاد فأنكر الأحكام. صمتان والنجوى تسدد سهمها، ولسان وجدي أعلن الإحجام. والذكريات على النوافذ تنثني، وتحيق من رمش الحبيب لثاما. ما أقدس الأحلام في أقلامنا، يا طهر روحي عانق الأقلام. شام التي في حسنها فتن الألى، فاضمم جناحك كي تضم شئاما. ما كان حلم الصيف بعض مدامة أبدا، ولا ذاق الربيع مداما، بل جنة الفردوس أغلى حلمنا. حيي على الأحلام فست مقاما، بل جنة الفردوس أغلى حلمنا. حيي على الأحلام فست مقاما.